Bonjour, aujourd'hui on va commencer le cours des statistiques pour la 3e année collège. Donc, فاش كنستعملوا هاد les statistiques. Donc, partout on trouve les statistiques في notre vie, كنلقاوهم في l'alimentation, كنلقاوهم في la population, مي كنقول la population يعني par exemple شحال عندي ديال الناس ولا ديال الساكنة في واحد القرية, في واحد المدينة, في واحد البلد, في العالم بأسره. وكيف ما كتلاحظوا اليوم مع كورونا فيروس حتى هما ديما كنسمعوا لي ستاتستيك كل نهار كيعطيونا لي ستاتستيك في الاخبار. شنو هما؟ يعني الاحصائيات ديال الناس المصابين, ديال المتعافون, ديال الموتى. يعني كل نهار عندنا واحد الاحصاء جديد. اول حاجه غادي نشوفوا هنا في لي كور ديال لي ستاتستيك ديالنا هو ليفيكتيف وليفيكتيف توتال. دونك باش نفهموا مزيان هذا الدرس بغيت نخدم لكم بواحد المثال اللي كنخدموه ديما في الحياه ديال الاقسام ديالنا. يعني باش تقولوا لي السداء بغينا النقاط ديال الفروض ديالنا وكتبقاو تسولوا شكون اللي جاب بحالي, شكون ما جابش بحالي, شكون اللي جا الاول, شكون جاب 20, شكون جاب واحد. المهم هنا غادي نخدموا بواحد ليكزامبل. هنايا عندنا واحد السيري كيف ما كتلاحظوا ديال لي نوت. يعني لي نوت ديال واحد لو كونترول في لي ماتيماتيك باغ اكزومبل. كاين اللي جاب 12 13 8 12 16 20 20 13 حتى تنساليو لا سيري كنلقاو هنايا النقطه ديال 9. كيفاش يمكن لي ندير الاحصاء انا ديال هاد التلامذ في هاد القسم انطلاقا من هاد النقاط ديال الكونترول اللي جاو؟ دونك ليفيكتيف توتال شنو هو شحال عندي هنا من فالور. صافي ليفيكتيف توتال هو شحال عندي من نقطه اولا شحال عندي من الف. سي لا ميم شوز. دونك هنا لا بوبولاسيون اللي غادي نخدموا بها شنو فسرت لكم لا بوبولاسيون هو شنو غادي ندرس. لا بوبولاسيون اللي غادي نخدموا بها هنايا هما لي نوت دي زيليف. صافي دونك لا بوبولاسيون سو سون لي نوت دي زيليف لي كي سون ريبريزونتي هنا. ليفيكتيف توتال هو شحال عندي من نوت. دونك maintenant on va voir comment calculer l'effectif. قبل ما نشوفوا le calcul ديال l'effectif, c'est quoi l'effectif? Donc l'effectif هو le nombre d'élèves ayant la même note. يعني شحال من تلميذ جابوا بحال دابا شحال من واحد جاب 20, شحال من واحد جاب 13, شحال من واحد جاب 12. دونك شحال من مره كتعاود لي داك لا نوت في داك l'effectif ديالي. صافي دونك اول حاجه غادي نقوموا بها هاد لي نوت اللي عندنا هنايا مبعثرين صافي دير انهم ما مرتبينش غنحاولوا نرتبوهم بطريقه تزايديه. كيف ما كتلاحظوا هنايا انا رتبتهم عندي اصغر نقطه 4 5 8 9 10 12 13 16 17 واعلى نقطه هي 20. يعني الاول ديال القسم جاب 20 والتالي ديال القسم جاب نقطه 4. كندير واحد لو طابلو كيف ما كتشوفوا هنايا كنستف فيه هاد النقط هادو اللي استفتهم بشكل تزايدي تنخلي موراها ندير ليفيكتيف. دونك اول حاجه ديال ليفيكتيف شنو هي؟ قلنا شحال هاد النقطه كتعاود مره. كنمشي لا سيري ديالي هاد النقط اللي هما مكتوبين هنايا كيتسماو سيري ستاتستيك. يعني لا سيري اللي غادي انا نخدم بها. كنشوف شحال من مره كتعاود لي 4 كنلقاها كتعاود اون سول فوا. لا ميم شوز بالنسبه لا نوت 5 كنلقاها كتعاود اون سول فوا كنكتب واحد. لا نوت 8 كنلقاها كتعاود دو فوا. دونك ها هي لا بروميير وها هي لا دوزيام كتعاود جوج مرات كنجي كنكتب جوج. لا نوت 9 كتعاود لي مره. لا نوت 10 كتعاود 3 د المرات. دونك ها واحد ها جوج ها 3 كنكتب 3. لا نوت 12 كنلقى واحد ها الثانيه مازال نزيدو ها الثالثه وها الرابعه. دونك كتعاود 4 ديال المرات. انسي دو سويت 13 كتعاود جوج مرات, 16 جوج, 17 واحد و20 كتعاود جوج مرات. دونك هنايا كنقول بان عندنا لي نوت وعندنا ليفيكتيف. دابا نمشيو ليفيكتيف كومولي. شنو هو ليفيكتيف كومولي؟ هو انني كنبقى نزيد افيكتيف على موراه ليفيكتيف على موراه ليفيكتيف على موراه وفي اخر كاز عندي خاصني نلقى ليفيكتيف توتال. وشنو هو ليفيكتيف توتال؟
قلنا هو لو نومبر ديليف ولا لو نومبر دو نوت اللي كانوا عندي في الاول. غنبداو بشويه عليهم. ليفيكتيف الاول كان عندي واحد، كنحط واحد، دونك ديما ليفيكتيف الاول هو ليفيكتيف كومولي الاول. شنو غنزيد عليه؟ ليفيكتيف الثاني كانت عندي واحد، دونك واحد زائد واحد جوج. غنزيد عليه ليفيكتيف الثالث، جوج زائد جوج ربعة. غنزيد عليها ليفيكتيف رابعة، ربعة زائد واحد خمسة. غنزيد عليها ليفيكتيف خمسة، خمسة زائد ثلاثة تمنية، انسي دو سويت. 8 زائد 4 12، 12 زائد جوج 14، 14 زائد جوج 16، 16 لواحد 17، واخر كاز 17 زائد جوج 19. دونك هكا كنكون حصلت على ليفيكتيف توتال وعندي صحيح. في حالة ما هنايا مثلا لقينا 18 كنعرف راسي بانني غلطت في الحساب. دونك هكا كنكونو فهمنا شنو هو ليفيكتيف انسي كو ليفيكتيف توتال. بعد ما شفنا l'effectif ainsi que l'effectif total, غادي ندوزو دابا la fréquence. صافي. Donc comme définition, c'est quoi la fréquence? La fréquence d'une donnée est le quotient de son effectif par l'effectif total. يعني هو الخارج ديال l'effectif على l'effectif total. نرجعو للexemple اللي خدمنا به. Donc كانوا عندنا لي نوت، حسبنا l'effectif، لقينا l'effectif cumulé ainsi que l'effectif total التالي هو 19. دابا كيفاش غادي نحسب لا فريكونس؟ ساهله. دونك غادي ندير ليفيكتيف ونقسمو على ليفيكتيف توتال اللي هو 19. يعني هنا في الخانات كاملين في البسط غادي يكون ليفيكتيف ديال كل خانه، ولكن المقام كيف ما كتلاحظوا غيكون عندي هو ليفيكتيف توتال 19 19 19 19. كلشي غادي يكون مقسوم على 19. دونك ليفيكتيف الاول كان عندي واحد، هي واحد على 19. الثاني واحد على 19. الثالث كانت عندنا في ليفيكتيف جوج، دونك جوج على 19. الرابع واحد على 19. 3 على 19. 4 على 19. جوج على 19. بالنسبة لا نوت 16 جوج على 19. لا نوت 17 واحد على 19. ولا نوت 20 2 sur 19. شنو معنيت هاد لا فريكونس؟ شنو كتعني لنا؟ هو التردد غادي تلقاوه في ماده الفيزياء بمعنى واحد اخر، ولكن هنا بالنسبه للاحصائيات يعني شحال جابوا مثلا نقطه 20 من المجموع ديال لي زيليف. كنلقى جوج تلامذ اللي جابوا 20 من 19. صافي. نمشيو مثلا لنقطه 10. شكون المعدل؟ نقطه 10 كنلقى 3 تلامذ اللي جابوا 10 من 19. نمشي مثلا نقطة 8 كنلقاو جوج تلامذ اللي جابوا 8 من 19. يعني شحال جاب داك النقطة من المجموع ديال القسم ولا ديال التلاميذ. هاد لا فريكونس هادي عندي 3 طرق باش نكتبها. الطريقة الأولى اللي هي ساهلة كيف ما شفتوا هي بالكسر، كنخليهم على أشكال شكل أعداد جذرية، donc des nombres rationnels. La deuxième méthode c'est la méthode décimale. شنو هي la méthode décimale؟ يعني داك الكسر اللي كان عندي غادي نخرجوه بالفصيلة، وكيف ما شفنا في القسم ولا كيف ما كنشوفوا دائما غادي ناخذ جوج ديال الارقام من بعد الفصيلة. دونك 1 على 19 كتعطيني 0.05. دونك فيما كانت 1 على 19 غادي نحط 0.05 هنايا، وكذلك هنا وكذلك هنايا. دونك هادو كلهم يكون عندهم 0.05. بالنسبه لجوج على 19 ملي كنقسمها تعطيني 0.11. هنايا غادي نحطو حتى هي 0.11 0.11 0.11. بالنسبه ل 3 على 19 كتعطينا 0.16. 4 على 19 كتعطيني 0.21. باش كنعرفوا راسنا واش صحاح خاصني نجمع هاد لي فريكونس كاملين ونلقى ايغال ا 1. صافي. لا ميم شوز لي فريكونس الاولى باش كنجمعهم خاصني نلقى 19 sur 19 ça veut dire 1. لي فريكونس en forme décimale كيعطيوني 1. pour les fréquences en pourcentage كيفاش كنديروا ليهم؟ دونك لو pourcentage هاد لا فريكونس ديسيمال اللي حسبت غنضربها في 100 ونزيد هاد لو سين ديال بورسون. دونك 0.05 في 100 غتعطيني هي 5%.
0.05 في 100 5%، 0.11 في 100 11%، 0.05 في 100 5%، 16%، 21%، 11%، 11%، 5% و 11%. ومنين نجمع هاد لي فريكونس كاملين en pourcentage je dois trouver que c'est égal à 100%. كاينه واحد الملاحظه هنايا، سواء بالنسبه لا فريكونس ديسيمال ولا بالنسبه لا فريكونس بورسونتاج. بالنسبه لا فريكونس ديسيمال تقدروا تلقاو هنايا ماشي واحد، تقدر تلقى مثلا 0.98 99 97. علاش تقولوا لي الساده ما كنلقاوش بالضبط واحد؟ علاش؟ لحقاش هاد الارقام خدنا شحال خدينا من رقم بعد الفاصله، لقينا جوج 0.05، ولكن في الاصل راه كيكونوا بزاف الارقام من بعد الفاصله، يعني كيكون ان ديكالاج عليها. هنا في التالي تقدر ما تلقاش واحد، تقدر تلقى 0.98 99. هذه صحيحه، ولكن الا قلتي لي الساده لقيت 0.85 ولا 0.76 راه غلط، خاص ديما تكون قيمه مقربه للواحد. كذلك في لي بورسونتاج تقدروا تلقاو 99.8%، 99.5%، 98% حتى هي مقبوله، ولكن باش تلقاو قل مثلا 90% لا، خاص تكون قريبه ل 100%. وهكا كنكونوا سالينا لا دوزيام بارتي اللي هي لا فريكونس. دونك وغادي نخليكم avec des exercices concernant la fréquence, l'effectif et l'effectif cumulé ou l'effectif total d'une série statistique. J'espère bien تكون هاد la première partie سهلة. Juste واحد فهمتوها مزيان. s'il y a des questions, bienvenue avec vos commentaires. شكون اللي عنده الفاصلة ديال الدم A، شكون اللي عنده الفاصلة الدم B، شكون اللي عنده AB، شكون اللي عنده الأو في كل واحد من داك ديال التلاميذ. دونك هنايا بالنسبة للإفكتيف أنا ديجا عطيتو لكم واجد. ليفيكتيف ديال اللي عندهم الفاصله الدم A كان 81، ليفيكتيف ديال الفاصله الدم B كان عندهم 18، ليفيكتيف ديال الفاصله AB 9، وليفيكتيف ديال الفاصله O كان هو 72. دونك نتوما خصكم تملؤوا لي هذا الجدول. اول حاجه غادي تبداو بها هي ديروا لي لو توتال. دوزيامون غادي تشوفوا لي لا فريكونس ديال لو جروب A، لو جروب B، لو جروب AB ولو جروب O، وفي التالي باش غادي تجمعوا خاصكم تلقاو واحد وتعطوني لا فريكونس اون بورسونتاج كيف ما شرحت لكم سابقا، وفي التالي خصنا نلقاو 100%. لي دو كيسيون اللي لتحت كانت عندنا لا بروميير كيسيون quel est l'effectif total de ces deux niveaux. donc l'effectif total اللي غتلقاو هو la réponse. reporte le résultat dans le tableau اللي هو le total. pour la question B, quelle est la fréquence en pourcentage des élèves qui ne sont pas du groupe AB. شنو هي لا فريكونس ديال التلاميذ اللي ما عندهمش لو جروب سانغوان A B. دونك جيسبر بان التمرين يكون ساهل، وهذا تعتبر انه سي جوست اون ابليكاسيون ديال الدرس اللي شفنا دابا.